السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هاد la vidéo. ان شاء الله تلقاكم كاع مليح ومهنيين. اليوم راح ندير معاكم وصفه تاع دولمه قرنون بالجلبانه. واش نقول لكم، حصلت روحي ليلة رمضان، حصلت روحي بزوج شكاير تاع قرنون. قلت والله au lieu نرميه برك هكذاك، نديرو نطيبو محشي ونزيد نبارطاجي معكم الوصفة. كيما راكم تشوفوا نبداو نقيت كاع هذاك القرنون، surtout هاد الطريقة الجديدة اللي تعلمناها من les réseaux sociaux. تم نقيو قرنون تاعنا، ماشي كيما بكري ترتق بالورقة ورقة مور ورقة ورقة مور ورقة حتى وين نكرهو حياتنا. دوكا بالموس تم اللي كيديوش عندنا. نقي كامل القرنون تاعي وندير له القارص باش ما يكحلش. ونديرو في ماء مع قارص. مور ما كملت كاع القرنون تاعي نقيتو، نجوزو دوكا لطريقه التحضير. هنا خديت زوج حبيبات بصل moyen نرحيهم في ال hachoir، نزيد عليهم راس صغير تاع توم، وشنو كي نرحيوه bien باش تجينا la sauce تاعنا شابه. هنايا نحي شوية تاع البصل اللي راح نستعملو في هذاك في la viande hachée. على هذه اللي درت زوج بصلات، نحيت حوالي 3 مغارف كبار. دوكا في طنجره ندير شوية زيت، حوالي 3 مغارف تاع الزيت كبار. نزيد عليها هذاك البصل. شوفوا صدقوني هاد الاكلة والله غير مع الاول كنت خايفة ما ياكلوهاش، ولاو كلاوها وعجبتهم. قلت كي رمضان بالك تجيهم شوية ثقيلة. Finalement j'ai bien fait. زدت لها هنا الملح وزدت لها مكعب تاع دجاج puisque ما درتش اللحم في la sauce، فلفل كحل، قرفه، شوية كركم. نقلي شوية هذاك البصل تاعي ونزيد عليه جلبانه. وهنا جلبانه congelée، mais ما شريتهاش congelée، انا اللي فصتها وخبيتها. مور ما تقلات bien عفوا، زيد لها الماء وخليها تطيب. Entre-temps نجوز نكمل le reste تاعي، الحشو ديالي. كما راكم تشوفوا هنايا درت مزيج بين اللحم واللحم المفروم واللحم الدجاج، سما تاع البقري وتاع الدجاج. Mais صدقوني هاد المزيج تاع اللحم تاع الدجاج واللحم عطالي واحد le goût هايل، والله ما كنت نستنى يجيني بنين هكاك. زدت عليه هذاك البصل اللي كنت نحيته مع الاول، شوية ملح، فلفل كحل، قرفه، كركم، نزيد عليه حوالي زوج مغارف كبار تاع la chapelure. هنا استعملت مغرفه كبيرة parce que المغارف تاعي كامل كانوا occupés، كانوا كاع في lave-vaisselle يتغسلوا. راكم تعرفوا تحرحيره تاع رمضان كيفاش. زدت عليها حبه بيض، وكما نقول لكم à chaque fois البيض نديرو غير بالعقل. نقطع لها شوية تاع معدنوس يمد لها un bon goût. ونعجن هذيك العقدة تاعي ولا الكفتة تاعي بيديا خير من المغرفه. زيد نكمل هذاك البيض اللي بقالي ونعجنها. شوف جاتني متماسكة. دوك نجيب معايا هذاك القرنون اللي كنت نقيته كاع مع الاول، ونبدا نعمر فيه. كما راكم تشوفوا انا عمرته bien، وصدقوني ما يطيح لي ما تتنحالي العقدة هذيك داخل la sauce ni والو. كيما نحطو نجبدو. وهذاك اللي بقى لي زيادة حنديرو c'est des boulettes. دوك نحط هادوك القرنون تاعي اللي كنت عمرته كامل، نحطو في la sauce باش يطيب. هو من الاحسن طيبوه dans une sauteuse، ماشي في حاجة غامقه. كما تعرفوا الدولمه ما يحبش حاجة غامقه بزاف. في مقلة هكذا شوية profonde نديرو لها غطاء، ولا des sauteuses spéciales pour هاد الدولمات كامل وشطاطح. نزيد هادوك les boulettes. كما راكم تشوفوا هنايا كاين هنايا سما la sauce غطات كاع هذاك القرنون باش يطيب bien. دوك نخلي الطاجين تاعي يطيب حتى وين نزيد تنقص تشرب la sauce هذيك يطيب، en même temps تشرب la sauce parce que ما يكونش فيه بزاف المرقه. ونرجع لكم مور ما كيما راكم تشوفوا. شوفوا هذيك la sauce ها هي عقدت، وبالموس نشت باللي طاب القرنون تاعي طاب زبدة. ودوكا نتلاقاو في طبق التقديم. هاو الطاجين تاعي الله الله طايب زبدة وجاني هايل وبنين. كيما نقولك فكرة ولا وصفات مليحة، ولا غير تكلت bien في رمضان. تعرفوا رمضان نحيروا واش نطيبوا، ساعة على ساعة نبدلو. نتمنى انه الوصفة عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنساوش تدعموني ب les j'aime، واللي مازال ما اشتركش في القناة تشترك، ونعطيكم موعد مع وصفه واحدة اخرى. السلام عليكم.